مرات تشعر الدنيا هاي مثل الزقوم، مرة مرة ما تنجرع، مملوءة بالغدر، الخيانة والغيبة والطعن بالظهر، خصوصا من تجيك الطعنة من قريب. اوف شقد تأذي، شقد مزعجة. انت مأمن وما تدري وما تحس الا ظهرك انطعن، هي تأذي. مرات الدنيا مرة، مرارتها اكثر من الزقوم. تدري شنو اللي يخلينا نبلعها؟ الوفاء.